هانتوما البنات، تبارك الله، ما شاء الله ما شاء الله. عرفتوا البنات، هادو اللي بقاو، بقات وحده مازال. كلينا والله الا جا زوين وكلينا فيه، والله الا تبارك الله كلينا. بقات وحده كنتسناها باش طيب، باش نجمع هادشي اللي تبارك الله. البنات، والله الا واعر، جا زوين ما شاء الله، رطب وزوين. ها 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 هانتوما، ها شفتوا، ها ها شوفوا شفتوا، والله الا جا ما شاء الله لا قوة الا بالله. المهم هي يكون غير بوتاغاز مجهد ياك، وما يكونش بحال هاد الطاجين اللي عندي انا. الطاجين اللي عندي داير بحال داك شوية عالي هكا بحال الكاميله، ما يكونش بحال هذاك، يكون شوية يكون عادي، داك الطاجين عادي ديالنا. اما هذا كنت شريته ديك الساعة في رمضان، انا قلت انا واش شي طاجين، ساعة شريت طاجين ما فيه ما يتشاف، حتى الماكلة ديالو ما زويناش كاع والله، ماني تبقى يطيب فيه الخبز. ايوا هادشي اللي كاين، نتمنى تعجبكم الفكرة البنات، ردوا لي في التعاليق. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ كي دايرين مع الصحاب؟ كلشي بخير؟ اليوم غادي نجرب معكم شي خبيزات نجربهم قال لك في الطاجين ونشوفوا كي غيجي. شفتهم انا في ما عرفت ودي واش يوتيوب ولا فين شفتهم، المهم غنجربهم ولا تيك توك ولا ما عرفت، والله ما عرفت. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ قلت لها والله هاد النهار تنجربهم، راهم نتفارنو تما اما الطاجينات تزريم تكون يديها. هانتوما بلاتي، ها نتوما البنات، ها نتوما، ها الحجر راه درتهم كيسخنوا ياك. نشوفوا نجربوا غير في هذا ان شاء الله يحن الله. درتو غير في الصغير باش نجربوا ان شاء الله ويحن الله. اللهم يسر ولا تعسر يا ان شاء الله. نديرو نجربوا، انا بغيت غير نجربوا البطبوط، ماشي بطبوط، هو قال لك غير ما تفارنوش، ولكن انا ما غاديش نديرو كل غليظ بزاف بحال سميتو، غير المهم نجربو صافي ان شاء الله ويحن سيدي ربي. هادشي اللي كاين. ها البنات راه ما غلطوش بزاف باش ما يجيش غليظ ما يجي رقيق، حيت اصلا الغروم ديال تفرنوت الا رقيق بزاف راه كيجي خايب، كيجي لاوي. وهادو راه غير دوك الاعشاب البنات، هادو درت فيه حبه السوداء، درت فيه تيميجه، هانتوما دوك الاعشاب هاهما شهيتهم وانا نديرهم فيه. ايوا هادشي اللي كاين ان شاء الله. نشوفوا هاد الخبز تفرنوت كي غيجي في الطاجين. راه جبت الحجار نقيتهم وغسلتهم ورقدتهم شوية في الخل، غسلتهم بعدا مزيان عاد رقدتهم في الخل ياك، عاد حيدت منهم داكشي وغسلتهم عاود من داك الخل. ايوا عاد درتهم كيسخنوا دابا بين ما يخمر هذا الخبز ان شاء الله، ونشوفوا هذا الخير هذا كي غيولي. المهم هانتوما معنا، هانتوما حتى نشوفوا هذا الخبز ديال التفرنوس فين غيوصل. صافي الا ولا الخبز ديال التفرنوس في الطاجين صافي. ايوا مزيان، كل قاعدة دابا العافية للعواد هكا، واو عرفتي كي غيجي، ولكن مازال ما جربناه والله، مازال ما جربته. انا فايت جربته في الفران، درتو نيت في القناة، ولكن ما جربتوش في الطاجين، عمرني جربته في الطاجين. هانتوما البنات راه حطيته في واحد البلاصة، ولكن راه ما كيبان والو، ما عرفتش كيفاش ندير يبان دابا حيت كنهزو غير بيدي. ايوا هادشي اللي كاين، نجربو يحن الله ان شاء الله. ما جاوش زوينين غنردهم مقلة ونطيبهم بطبوط مزيان. صافي هادشي اللي كاين. بان ليا ديك السيدة صايباتو واعر والله الا صايباتو مزيان. انا عندي هذا داك الطاجين فاش غنديروه عندي شوية صغيور صغيور ماشي كبير. هانتوما ها هو البنات، شفتوا هانتوما كيطيب، شفتوا تبارك الله بدا رطب. المشكل كان داير بحال الجميل هذا الصغير، داك الصغير، ولكن ما عنديش داك الصغير، عندي واحد كنديرو لراسي زعما. كنخدم فيه، كندير فيه الماكله. هذا شوية طالع هابط زعما، شفتو، ولكن ان شاء الله يكون خير. ها هي البنات، شوفوا والله الا تبارك الله جا زوين ما شاء الله، ما شاء الله لا قوة الا بالله. صافي هانتوما البنات قسمتو زعما نشوف ياك ما قاصح. هانتوما رطب رطب وزوين مع دوك الاعشاب، عرفتي كي جا زوين. هانتوما شفتو واعر، ها شوف شوف تبارك الله ما شاء الله. مازال راه درتهم غير صغير تيتور حيت الطاجين عندي صغير. هانتوما جا زوين تبارك الله، والله الا غروم تفرنس معقول. مازال راه هادي راه مهمة شوية، باقي شوية خاصها شوية هنا، ولكن ماشي مشكل، ماشي شي حاجة كثيرة. مع داك المذاق ديال دوك الاعشاب، عرفتي كي جات واعرة والله الا ما شاء الله. هانتوما البنات هي الثانية شفتوا، واخا واحد الجهة عندي انا المشكل عندي بوتاغاز هو اللي داير هكاك كيطيب غير بواحد الجهة، اما ما شاء الله زعما راه ما كتبانش لكم اللون ديالها كيفاش داير. عرفتي كي دايرة واعرة والله الا زوينة. هانتوما شفتوا نتحركها شوية هنا معليش. شفتوا شوف شوف، يلا وردوا عليا في التعاليق قولوا لي كي جاتكم هاد الفكرة. انا راه غير شفتها عند واحد السيدة قلت والله تنجربها. المهم اللي عندها بوتاغاز مجهد ياك وعندها هذا كبير شوية، طيب الخبز شوية كبير، انا درتو على ود هاد الطوجينه صغيرة، فهمتوا؟ هادشي اللي كاين. نتمنى تعجبكم الفكرة ان شاء الله حتى نطيبوا ونكملوا. انا معكم زوين تبارك الله. هاتي البنات، هاتي اختي نشات كليناها والله الا كليناها واعر تبارك الله. عرفتي كي داير هاد الثانية كيفاش دايرة، شفتوا؟ هادي الاخرى قربت طيب حتى هي، وهادو مازال ما طابو. هانتوما شوف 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 راه طاب البنات، ماشي قاصح. هانتوما راه فشفش، ها شفتوا والله الا واعر ما شاء الله، جا زوين. الله يعطي الصحة اللي صايباتو، ديك اللي وراتو لينا الله يعطيها الخير. هانتوما راه انا بوتاغاز اللي عندي شوية عيان، هانتوما راه كيطيب هاد الجهة ما كيطيبش فيها بزاف، خصني نبقى نقلبو مرة مرة لهاد الجهة ونقلبها هنا ونقلب هنا، فهمتوا؟ ها هو دابا سديت عليها الطيب عاوتاني، هادي الثانية الثالثة، وتبارك الله قلت لك ها هي كليناها ما شاء الله، بقى فيها شوية. ها واعر واعر طب رطب رطب زوين. انا عندي الخبز غير بغيت نجربو صافي معكم وصافي، مع هاد الاعشاب فيهم ديك الزعتره ودوك داك فليو وداك سميتو هما اللي درتهم، وهذيك حبه السوداء درت فيها شوية حتى هي، وما لقيتش ديك الكروية حتى هي عزيزه عليا، ولكن ما درتهاش حيت ما كايناش عندي. هانتوما شفتوا يلا قلبتها شوية، عرفتي كي كيجي البنات ورطاب زوين. ودابا اللون ما كيبينش، ما بانش اللون حيت الضوء. هانتوما شفتوا غير ما يكونش الطاجين عالي بحال هذا. دابا عندي عالي شوية داير بحال الكاميله، شوفوا بحال الكاميله داير، ما خصوش يكون بحال الكاميله، خصو يكون عادي. داك عادي، انا ما عنديش داك عادي، سلكت غير بهذا. هادشي اللي كاين البنات. راه المشكل اللي طيبت كياكلوا عليا، شتي راه كليناهم، بقات وحده هنايا وبقات وحده هانتوما بقات وحده هنا، يلا قلبتها ياك، وبقات هادي وبقات هادو وهادي. راه مشينا كلينا، والله الا طحنا فيه كلينا، ما شاء الله لا قوة الا بالله. كلينا هذه هي الاولى، ولكن ما سخنش هذاك مزيان، ولكن هذه خسرات. هذه ما شاء الله لا قوة الا بالله. عرفتي كي دايرة البنات؟ راه ما تقوليش واش طاب هذا. حتى مول الدار عجبو مع رطب رطب رطب، واخا الفران ما هذا البوتاغاز انا ما ساعدنيش، ولكن ما شاء الله لا قوة الا بالله، الحمد لله. المهم اللي سميتو خصها تكون عندها بوتاغاز مزيان، ياك يكون زعما مجهز، ويسخنوا الحجار، يسخنوا مزيان. انا هانتوما راه ما سخنوش مزيان. هذه الاولى شوفوا كي دايرة، ما سخنوش مزيان، ياك. ولكن شوف هادي دابا، ها شوف، ما شاء الله رطب رطب رطب. ومازال غير خلطت العجينة ديال البطبوط كما كندير، صافي. هادشي اللي كاين البنات. ايوا نتمنى تعجبكم الفكره، الله يعطيها الخير اللي دارتو. انا راه غير جربتو، اما ديك اللي دارتو راه وحده والله ما عرفت واش اليوتيوب واش الفيسبوك واش تيك توك، والله ما عرفت فاش كنقلب دابا على داك الفيديو ما لقيتوش، باش غير نقول لكم سميتها والله ما لقيتها، ولكن راه زوين تبارك الله ما شاء الله لا قوة الا بالله. نتمنى يعجبكم الفيديو البنات، قولوا لي في التعاليق كي جاكم الخبز، الله يعطيكم الخير. يا الله نتمنى تكونوا.